هنبدأ فيديو النهارده بكلمتين حلوين عايزة أقولها لكم. بنقول إيه؟ من خاف الله أخاف الله منه كل شيء، ومن خاف الناس أخافه الله من كل شيء. نبدأ مع بعض بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان انصاري. مع بعض بنتعلم فن الكروشيه الجميل، وكمان بنبدأ مع بعض سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. واخر حاجة قلناها هنتكلم النهاردة عن تعدد وحكمة التعدد بإذن الله. وقبل ما نتكلم في آخر الفيديو عن حكمة التعدد، بنبدأ مع بعض فيديو النهاردة، وده السطر الثامن. فالسطر الثامن همشي بواحد اتنين تلاتة أربعة، وباخد الخيط على اتنين وبدخل في نفس المكان وفي العمود، وبعمل عمود بلفتين، وبعدين اتنين سلسلة، وباخد الخيط على اتنين وبدخل في الجزء ده من العمود اللي في النص السبعة، وبدخل فيها وبعمل عمود بلفتين، وبعدين سلسلة بدخل تاني في نفس المكان واعمل عمود بلفتين. تمام، بعمل كده في الجزء اللي هو في النص، وبعدين بدخل اعمل اتنين سلسلة وباخد الخيط على اتنين وبدخل في العمود ده، بعمل عمود بلفتين وادخل اعمل عمود تاني في نفس المكان. تمام، بعدين بدخل اعمل اتنين سلسلة وباجي هنا على الجزء دوت من الغرزة وبعمل الغرزة بتاعتنا. تمام، 3 عمود بقفلهم مع بعض، 1 2، وبكمل هكمل لبقية الآخر. قبل ما نوصل للآخر بنعمل رسمة في النص بس عشان ما ننساهاش. بطلع بعمل 1 2 3، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5، وباجي أعمل ال3 التانيين في نفس النظام يعني، بس بعمل السلاسل دي. تمام، 1 2، وبعمل الغرزة بتاعتي. تمام، 1 2، باجي هنا وبعمل الغرزة، بطلع هنا 2 سلسلة، وباجي ادخل في العمود بتاعي، سوري بس بعمل 3 2 سوري لفة، وبدخل هنا وبدخل اعمل في العمود 2 عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة، وبدخل في النص هنا بعمل عمود بلفتين، سلسلة، ادخل تاني عمود بلفتين، 2 سلسلة، وادخل اعمل في نفس الغرزة هنا عمود بلفتين، بعدين 2 سلسلة، وبكمل الغرزة بتاعتي هنا وبعمل ال3 الاولانيين، 1 2 سلسلة، واحد 2، ودي الوحدة التالتة، وبعدين 1 2 3 4 5، وباجي هنا وبعمل ال3 الناحية التانية. تمام، بكمل انا طبعا بنفس الطريقة للسطر كله. تمام، 3، وبقفل 1 2 اهي. بنفس الطريقة دي بمشي بيها الخطوات كلها اهي، وبقسمت الغرزة بتاعتي بالشكل ده. تمام، هكمل بقية السطر ونرجع تاني مع بعض. بعد ما كملنا السطر بتاعنا بنطلع 3 سلاسل، 1 هنا عملته 2 3، وباجي هنا
بشتغل منزلقة في أول عمود في السلسلة الرابعة. تمام. وبعدين بطلع 1 2 3 4، باخد الخيط على 2 وفي أول عمود بعمل عمود بلفة، وبعدين باخد الخيط على 2 والعمود التاني، يعني بعمل 2 وبعد كده بعمل 1 اهي كده، بعمل 3 وبعدين بطلع 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 وباجي في النص هنا في الجزء دوت في الأول العمود الأولاني، باجي هنا بدخل أعمل عمود بلفة وبعدين سلسلة، باخد الخيط على 2 وبدخل في أول فراغ وبعمل عمود بلفتين سوري وسلسلة، بدخل تاني وأعمل عمود بلفتين وبعمل سلسلة، باخد الخيط وبدخل أعمل عمود بلفتين وبعدين 3 سلاسل، وباجي أنا أدخل في العمود الأولاني هنا بعمل عمود. تمام. وبعدين بدخل أعمل في العمود التاني عمود 2 عمود. تمام. 3 سلاسل، باخد أنا الخيط بعد كده وبدخل في الوحدة دي وبعمل الرسمة بتاعتي بتاعت العواميد مع بعض 1 2، وبعمل الخطوة التانية وبعدين بعمل 1 2 3 4 5 سلاسل، وبدخل في ال5 دول وبعمل غرزة حشو، وبعدين بطلع 1 2 3 بدخل في نفس الغرزة هنا في الحلقتين دول وبطلع بمنزلقة عشان اعمل غرزة بيكو، وبدخل تاني كده بعمل منزلقة، بطلع 1 2 3 4 5 وبكمل الشغل تاني زي كده. بدخل على الوحدات بعمل 2 دي اول واحدة ودي تاني واحدة، بالشكل ده هكمل انا وبعمل 1 2 3 باخد الخيط وبدخل على العواميد بتاعتنا الدور اللي فات، باجي على اول عمود وبعمل عمود بلفة، ادخل على واحد تاني وبعدين باخد غرزة سلسلة بعمل سوري بعمل من غير غرزة هنا الأول، بعمل العمود ده بشتغله اللي من جوه، بعمل عمود 1 وبعدين 1 2 3 بدخل خيط على 2 وبدخل هنا على العمود الأولاني بعمل عمود بلفتين سلسلة، بدخل في النص بعمل عمود بلفتين سلسلة، بدخل في النص برضو بعمل عمود بلفتين سلسلة، وباجي في الآخر هنا في العمود الأخراني من اللي هو حرف الفي بعمل عمود بلفتين، بطلع 1 2 3 عشان ادخل على 2 دول أول عمود بدخل أعمل فيه عمود بلفتين، وبعدين تاني عمود بدخل أعمل فيه 2 عمود. تمام. بكمل أنا الجزء التاني من الرسمة، ده الجزء الأولاني اهو كملته وعملت الوحدة اللي في النص بالشكل ده اهي. هعمل برضو نفس القصة في الوحدة اللي في النص هنا بكررها، يعني بكرر الايه، مرة اعمل الرسمة تحتي ومرة اعمل العواميد. تمام. اكمل للاخر ونرجع مع بعض نشوف بقى الجمال لما خلص. شايفين؟ اسيبكم شوية معاه شوية وبعد كده نبدأ نعمل السطر الجديد بمنزلقة في السلسلة الرابعة. تمام. بطلع الاتنين اللي في نفس العمود دول، بطلع 1 2 3 4 باخد الخيط على 2 وبنفس المكان هنا بطلع اعمل عمود بلفتين في العمود التاني، باجي هنا في الجزء العمود
اللي وراه هو بقى عمود واحد، باخد الخيط على لفتين وبدخل في العمود، وبدل ما اعمل عمود واحد لا بزود عمود تاني. تمام. بعدين هعمل 3 سلاسل، وباجي فوق العمود الاولاني بعمل عمود بلفتين بالشكل ده، وبعدين بعمل سلسلتين، هشيل الخيط كده، سلسلتين بالشكل ده. تمام. باجي انا على العمود الاولاني اشتغلت، والعمود التاني بعمل برضو السلسلتين دول يعني، وبدخل في العمود بين العمود ده وده، وبعمل عمود بلفتين، سوري مش لفة واحدة، عمود بلفتين. بعدين بعمل سلسلتين، انا دلوقتي عملت 2. تمام. الواحد الاولاني وبعمل التاني في النص، وباجي في النص هنا بعمل عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة في نفس المكان، عمود بلفتين تاني حرف الفي، وبعدين 2 سلسلة، باجي في السلسلة دي بعمل عمود بلفتين، بعدين 2 سلسلة، باجي على العمود الاخراني بعمل عمود بلفتين. تمام. بعدين بطلع 1 2 3، باخد في العمود الاولاني ده اللي يقابلني من التلاتة بعمل عليه 2 عمود في نفس المكان، والعمودين التانيين في نفس العمود ده بعمل فوق كل عمود عمود. تمام. عمود بلفتين برضو بالشكل ده. بطلع بعد كده 1 2 3، وباخد الخيط وبعمل الغرزة اللي فاضلة في الرسمة بتاعتي. تمام. بالشكل ده بطلع 1 2 3 4 5، وباجي هنا في الغرزة هنا وبعمل حشو، وبعمل 3، وبعمل هنا غرزة منزلقة بالشكل ده. تمام. وبعدين 1 2 3 4 5، الناحية التانية هنا بعمل غرزة حشو، وبعمل 3 سلاسل، وبدخل في الحلقتين دول وبعمل منزلقة، وهنا كمان بعمل منزلقة. تمام. بطلع 1 2 3 4 5، باخد الخيط بعمل الغرزة بتاعتي، بجمع 3 عواميد بالشكل ده. بطلع 1 2 3، باخد الخيط على 2، وأول عمود بعمل عمود بلفتين، خيط على 2، وتاني عمود عمود بلفتين، نفس نفس التقسيمة. تمام. وبعدين باخد الخيط على لفتين، والعمود التالت بدخل اعمل جواه 2 عمود، يبقى انا بعمل 4 عمود. باجي تعمل 3 سلاسل فوق العمود الاولاني، بعمل عمود، 2 سلسلة في السلاسل، بعمل عمود، 2 سلسلة، عمود بلفتين طبعا، وفي النص هنا في حرف الفي بعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة في نفس المكان، عمود بلفتين تاني. تمام. وبعدين 2 سلسلة، بعمل في السلسلة اللي هنا عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة، وبعمل في العمود الأخراني عمود بلفتين في النص، دول في النص. وبعدين بعد 1 2 3 اللي على الحرف هنا بعمل فيه طبعا زي ما عملت في الناحية التانية 2 عمود في نفس المكان في العمود الفرداني ده، والعمودين مع بعض دول في نفس المكان بعمل فوق كل عمود عمود، بقوا كده المجموع 4 عمود بلفتين. تمام. 1 2 3، وباجي هنا وبشتغل الوحدة بتاعتي. تمام.
يبقى أنا كده عملت الرسمة اللي في النص، وكمان عملت الأركان زي ما انتوا شايفين. تمام، ادي الرسمة بتاعتي والدور بتاعي. هكمل انا الدور كله والسطر كله وهرجع لكم تاني عشان تشوفوا الشكل بتاع الرسمة. السطر ده الجمال بعد ما خلصناه. والحلقة النهاردة هنكتفي بالجزء ده من الكروشيه، وهنبدأ مع بعض نتكلم عن الحكمة من تعدد زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. تعدد زوجات النبي هو وحي من الله سبحانه وتعالى، وله حكمة، منها الحكمة التعليمية. تمام. فتعد النساء نصف المجتمع، وهن بحاجة إلى من يجيب عن أسئلتهن المتعلقة بهن كنساء، من حيض ونفاس وأمور زوجية وغيرها. وليست كل النساء تتغلب على حيائها لتسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء، وما كان لرسول الله الإجابة عن كل سؤال بتفاصيله الدقيقة عن المرأة، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حييا. لذلك فإنه بزواجه أعد داعيات عالمات بأمور دينهن يجبن عن تساؤلات النساء الدقيقة، ودي الحكمة التعليمية. وهنكتفي بالجزء دوت من حكمة تعدد الزوجات والحكمة التعليمية لتعلم نساء المسلمين أمور دينهم، وهنيجي بعد كده الحلقة الجاية بإذن الله نكمل مع بعض. أشكركم جدا لكل المشاهدين اللي معايا لغاية دلوقتي وبيتفرجوا عليا، وأشوفكم بخير بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.